بحبك يا بنت يا ميرفت، ومستعد ابيع الدنيا كلها عشانك. يا حبيبي يا سيد، لا ما تبيعش الدنيا دي كلها، بيع بس فص من الكبده بتاعتك وتعالى اخطبني. انت عارف فص الكبده دلوقتي بيعمل كام؟ هو فص توم يا بنت الرقاصه؟ طب وليه الغلط ده بقى يا سيد؟ كبده اللي عاوزاني ابيعها يا بنت؟ هو انا الحاجه يا بنت الكلب؟ مش كفايه مبيعان الموبايل اللي حيلت عشان اعرف اجيب لك الطفح اللي بطفحه لك كل مره؟ طفح ايه ده يا سيد؟ ده انت اخرك طاغي من عند السيد حنفي. وبعدين ايه يعني لما تبيع كبدتك؟ مش كنت من شويه هتبيع الدنيا كلها عشاني؟ يلا بقى اتفضل بيع الكبده عشان تيجي تتجوزني. ما انا لو بعت لك الكبده مش هيبقى عندي صحه تيجي ولا اتجوزك اصلا يا بنت العبيطه. خلاص يا سيد، طالما مش هتبيع يبقى لازم نسيب بعض. انا اسفه، سلام. يا اختي احسن بركه، شوف حد بقى مش شرقاوي يبيع مخه قبل ما يبيع لك الكبده بتاعته. يا بتاعت اشرف، فاكره اشرف يا واطيه يا بنت الرقاصه؟ حبيبي ممكن تبيع البيضه التانيه عشان نجيب عربيه جنب الشقه، ولا ايه؟ اه يا واطيه يا بنت الكلب، حتى البيض مستخسره فيا. آه.